عباس خفاجي. الشباب من عندنا سعيد الاستاذ غفران. غفران، نعم، غفران. وين غفران؟ غفران، صلاة الصباحية بمعهد الفنون الجميلة، تأتي صباحا وتقف بجانبي، لا تدور جرح بي وقصيت الشيء بالطفل. أنا ميت، تدري بي ميت بصورة عدل. أنا ميت، تدري بي ميت بصورة عدل. مطفية الشمس في ساحة التحرير ومكسور القلم، وتكتب العصة عشت عمرك مؤجل. بل شي يصير، بل شي ثورة تصير بلا جد، وانتظارك ما تجي الفرصة. من عيونك حمام يطير ورموشك جنح، بس الدمع قصر. طبر الوقت تطوير. من نمر بشارع 60 تتحنى البنات، وشارع السادة يهلهل، والشوادر تنخبص بالحجابات تدخن. مر صيت احلى السنين حتى ترجيتم هوازن، تبقى خرخاشة بيارغ عالية وما تنمر.